حضرتك في اوردر باسم الاستاذ عمر العسيلي؟ هايل. هستأذنك ممكن تقولها كمان مرة لو سمحت؟ في اوردر باسم الاستاذ عمر العسيلي. ممتاز. ده مثلت قبل كده يا اشرف يا سعاده البيه، اشرف. مثلت قبل كده يا أشرف؟ لا يا باشا، انا ما بحبش التمثيل ولا اللف والدوران، اللي قصدني يجي لي دغري. حلو حلو. أنا مخرج أفلام روائية وبعمل فيلم هخش بيه مهرجان فينيسيا الجاي. ربنا يكتر من افراحك يا باشا. أنت دلوقتي في اختبار أداء لدور في فيلم الجديد خيش. دور ايه حضرتك؟ انا جاي على اساس ان الاوردر في الدور الارضي. أنا بدور على بني آدم شقيان بجد، مش مجرد ممثل. أشرف، أنا اخترتك تكون بطل الفيلم. انا بس حضرتك شفت فيا ايه عشان امثل؟ أنت بتقبض كام يا أشرف؟ 2000 جنيه بس، بعمل 3 ورديات وبصرف على اخواتي البنات. استحملت إمتى آخر مرة؟ ممكن في راس البر، اتذكر كان في اغسطس 97. واو، أنا مش مصدق اللي بسمعه. معلش يا باشا، مش سامع كويس، لان زي ما انت شايف انا مركب سماعات في اذني اليمين، لان جوز امي نطحني وانا صغير. أنا همضيك بطولة الفيلم فورا. هتزعل مني يا باشا لو قلت لك اني ما بعرفش لا اقرا ولا اكتب. يا أشرف، بحبك يا أشرف، بحبك يا أشرف. حب ايه اللي انت جاي تتكلم عليه؟ انا عمري ما دقته ده، من ساعه ما ابويا رماني في الشارع انا واخواتي البنات ذوي الاحتياجات الخمسه، واحنا ما دقناش الكلمه دي وما سمعناهاش. يا أشرف، اهدى يا أشرف عليا شوية، اهدى أرجوك. حتى اشرف ما اعرفش اذا كان اسمي الحقيقي ولا لا. مطوق. مين هياخد الاوردر ده طيب؟ عشان تعبت. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج الدحيح. سنة 1871 بنشوف أحمد عبد الرسول وهو بيرعى المعيز في قرية القرنة غرب الأقصر. بنشوف معزة بتسرح عن الجماعة وبتختفي جوه الجبل. يقوم أحمد عبد الرسول يجري وراها لحد ما بيوصل لبير شكله غريب. المعزة عرفته على مكان هيرجع له بالليل هو وأخوه محمد. أحمد هينور المصباح وأخوه هينزل بالحبل. محمد هيكتشف إن البير تحته غويط جدا يوصل ل 10 متر. المهم بيوصل للقاع وبالفعل بيلاقي المعزة مستنياهم. قد تظن إن محمد المفروض بقى يزقطط انه رجع المعزه، الا ان محمد مش هيركز مع المعزه خالص ولا كانه كان نازل لها. عينه هتتسمر على مدخل المقبره الفرعونيه اللي كانت المعزه واقفه عندها عشان يخش يلاقي توابيت وكنوز تقدر بملايين. وبنوصل هنا لواحده من اعظم الاكتشافات الاثريه في القرن ال19، خبيئه الدير البحري. وصلنا لها عزيزي عن طريق معزه. عشان نفهم ازاي خبيئة الدير البحري جت ازاي في المكان ده، هنرجع لحكم الأسرة ال21. في الوقت ده الكهنة كانوا خايفين لأن المقابر الملكية كانت بتتسرق، فقرروا إن هم هينقلوا التوابيت الملكية في مشروع عملاق يشرف عليه كاهن من كهنة أمون، كاهن اسمه باي نجم الثاني، وهيتم تأسيس مقبرة في قلب الجبل في الدير البحري. مقبرة عزيزي بتضم 55 موميا لأعظم ملوك مصر، رمسيس الثاني، تحتمس الثالث، وأحمس الأول. كانوا عاملين أحسن أمنية فعالة تاجر آثار. أنت لا تاجر الآثار تقعد تلف على الملوك ملك كل واحد في مقبرته، اللي عايز يتقري له فاتحه واللي عايز يتفك من على اللعنه. لا يا استاذ تاجر، كله هيتشال لوت واحد. المهم يا عزيزي نرجع للاخين محمد واحمد. الاخين هيبيعوا قطع وبرديات من الحاجات اللي هيلاقوها. هيبيعوها لمين؟ واحد اسمه مصطفى اغا ايه، ده كان وكيل قنصليات زي بلجيكا وروسيا. انا بقول لك المعلومه دي ليه؟ لانه حد شغال في قنصليه يبقى معاه حصانه تعديه وهو رايح وهو جاي. الحصانه الدبلوماسيه بيساعده ان هو يعدي، فبالتالي هيقلبها موقف، يتحرك من مصر مليان يرجع من اوروبا فاضي، عشان يتفاجئ الاوروبيين باثار مجهوله المصدر للاسرتين ال20 وال21. جاستن ماسبيرو مدير مصلحه الاثار المصريه في الوقت ده هيقول للسلطات على اللي بيحصل، فيبدا يبقى في تحريات واحده واحده نوصل لآل عبد الرسول. بعدها هيتم استدعاء احمد واخوه، هيقفوا قدام مدير قنا داوود باشا. هيقول يا باشا والله انا ما اعرفش، ما شفتش لا معيز ولا نزلنا بير ولا اي حاجه من الكلام ده، ولا اخوها كانت معايا حتى. هيروحوا كمان يجيبوا شهود يشهدوا بحسن سيرهم وسلوكهم، فبالتالي هيخرجوا من الموضوع زي الشعره من العجين. اللي بيحصل بعد كده يا عزيزي ان بيبدا الشيطان يتسلل بين الاخوه، يبدا يحصل بينهم خلافات. الاخ احمد اتسجن فابتدى يطلب نصيب اكبر من البيع. انا عايز حق اكبر في الخبيئه اللي لقيناها دي. هم الاخوات كده طول ما فيش حاجه تقسم هم حبايب. الخلافات هتتطور لحد ما هيقرر محمد عبد الرسول ان هو يفشي السر. هيروح للسلطات ويقول لهم انا عايز ابقى شاهد ملك، عشان في سنه 1881 السلطه تيجي وتستخرج الخبيئه في موكب خارج من القرنه وسط عياط السكان وصريخهم. بيتقال وقتها ان هبت عاصفه عظيمه ما اتنستش للابد. دي يا عزيزي نهايه لقصه هتفضل مجهوله لسنين طويله، قصه هتفضل ليميتد كده مش مشهوره غير في اوساط الاثرياء
مصريين بس، ولكن بعد 88 سنه القصه هتتشهر جدا جدا جدا، لان في سنه 1969 هيتم انتاج فيلم المومياء. المومياء يوم ان تحصى السنين، الفيلم الروائي الطويل الاول لواحد من اهم صناع السينما في تاريخ مصر، شادي عبد السلام. برغم يا عزيزي ان ده كان فيلمه الاول، الا ان كل اوساط السينما كانت عارفاه كويس. انت غالبا عارفه وغالبا شفت حاجات كتير من شغله، لان ببساطه شديده شادي عبد السلام واحد ان لم يكن اعظم مهندس ديكور في تاريخ السينما المصريه. كل ازياء وديكورات واسلامات والنصر صلاح الدين، امير الدهاء، عروس النيل، كل ده من تصميمه. شايف الاربع افلام دول وديتك كام حقبه وكام عصر وكام شكل ملابس وكام ستايل عماره، الحاجات دي كلها كانت من تصميمه وشغله. سهل جدا انك تلاحظ ان شادي عبد السلام مهووس بالتاريخ، وتفوقه بشغلانته هيجي تحديدا من النقطه دي. مثلا عشان يصمم ديكورات واسلامات هيروح يقرا المقامات ومخطوطات المقريزي، فنلاقي لبس السلطان ايبك في الفيلم، الحته اللي كان الاستاذ عماد حمدي لابسها وهو راح يتقدم لشجره الدر، بتتطابق مع وصف المقريزي للظاهر بيبس في مخطوطاته. وفي امير الدهاء هياخد الازياء من وصف ابن اياس لملابس الخليفه، الوصف اللي كان مذكور في كتابه بدائع الزهور في وقائع الدهور. كمان شادي عبد السلام كان بيعمل حاجه انت عمرك ما عملتها، كان قالش العزيزي بيبص على المصادر، عشان كده نجح وربنا كرمه وهو واحد من اهم مخرجين السينما المصريه. سامع؟ شادي لما كان يقرا كتاب تاريخ كان يروح للمراجع اللي موجوده في اخر صفحه يقراها كلها. تفاني هيبهر المخرجين اللي شغالين معاه، لدرجه ان يوسف شاهين هيقول ازياء صلاح الدين اجمل من شغله هو كمخرج للفيلم. ده عزيز يوسف شاهين يعني ايجو بنضاره وبيدخن. مدرسه الديكور اللي صنعها شادي عبد السلام هتخليه اسم مطلوب عالميا، لدرجه يا عزيز ان هو يشتغل على فيلم كليوباترا. واحمد بتاع نتفليكس اللي بيدعم الاجندات. الايه؟ الاجندات؟ لا يا عزيز ده قبل ما يبقى فيه نتفليكس. ايوه الاجندات والرسائل الممرره الغير مباشره دي يا ابو حماد انا عارفها. لا يا عزيز ده كليوباترا 1963. كمان شادي عبد السلام هو مصمم المراكب الملكيه اللي موجوده في فيلم فيرو 1966. في الافلام دي شادي لم يكن مجرد مصمم او مهندس ديكور، وانما كان سفير للثقافه المصريه باكملها. اي سؤال في التفاصيل البصريه للحضاره المصريه كان بيسالوه هو المرجع. وفي نفس السنه شادي هيشارك في ديكور فيلم للمخرج الايطالي روسيليني، وده الوزير ثروت عكاشه اللي كان وزير الثقافه المصري في الستينات هيطلب من هذا المخرج الايطالي انه يرشح له سيناريوهات تنهض بمستوى الافلام المصريه. وقتها روسيليني هيقرا سيناريو الموميا، السيناريو اللي خد من شادي عبد السلام في كتابته سنين، وهيحط فيه عشقه للتاريخ المصري. روسيليني هيتحمس بشده وهيقنع وزير الثقافه اننا امام فيلم مختلف، احنا قدام فيلم مصري اوثنتيك مش شبه اي فيلم تاني اجنبي هو شافه قبل كده. شادي عشان يعمل فيلم الموميا هيرفض عروض خياليه كانت معروضه عليه في الوقت ده، عروض جايه له عشان يشتغل في ديكورات افلام كتير. وهنا شادي عبد السلام بيخش في ازمه ماليه هتتحول كمان لازمه نفسيه لما يموت ابوه وتحصل نكسه 67. ولكن وسط كل هذه الازمات شادي هيكون خلص فيلم، وبمجرد عرض فيلم الموميا هتتغير مكانه السينما المصريه الى الابد. الموميا هيلف مهرجانات عالميه بحجم فينيسيا وبرلين، وهياخد جائزه جورج سادل المرموقه. جريده يونيتا الايطاليه هتوصف فيلم الموميا بانه نقطه تحول في السينما المصريه. خليني ازيدك من الشعر بيت، منشط مونتاج البريطانيه هيكون المصريون قادمون. الموميا مش بس هيتخلد كواحد من اهم 100 فيلم في تاريخ السينما المصريه، لا المؤسسه العالميه للسينما هتختاره كواحد من اهم الافلام في التاريخ. ورابطه النقاد الدوليه في فيينا هتصنف شادي عبد السلام ضمن اهم 100 مخرج في العالم. سؤال يا عزيزي اللي انت اكيد بتساله بالاخص بعد ما حاولت تعمل مشاهده لفيلم الموميا، هو ده ابو حميد؟ ابو حميد معلش انا عندي مقاطعه بصراحه شديده، انا حاولت اكتر من مره اني اتفرج على فيلم الموميا، وانت بتتكلم في هذه الحلقه قلت ما يضرش ان اروح اشوف الفيلم عشان افهم انت بتتكلم على ايه. بصراحه يا ابو حميد انا مش قادر اكمل ربع ساعه في الفيلم، فيبدو يعني انه ليس 50 الاشياء المفضله بالنسبه الي. ليه الفيلم وصل لهذه المكانه العالميه وما وصليش؟ انا فاهم يا عزيزي ان الفيلم مش ذوق اي حد، ولكن خليني اشرح لك ازاي الفيلم ده وصل للمكانه العالميه اللي وصل لها، واعتقادي ان رؤيتك لهذا الفيلم بعد الكلام اللي هقوله ستتغير ان شاء الله تماما يا ابو حميد تماما. هدي النور يا عزيزي وجهز فشارك وتعالى نتفرج على الفيلم سوا. فيلمنا بيبدأ بقناع فرعوني عينيه مفتوحة بس عينه التانية مفقودة، كأنه كده في حالة بين النوم واليقظة، لا هو حي ولا هو ميت، مع موسيقى بتطلع كأنها همهمة أرواح حزينة. ورغم من إنه قناع تاريخي وعمره آلاف السنين، بتظهر قدامنا فقرة مكتوبة بالمضارع والمستقبل، فقرة بتقدم وعد وبتقول يا من تذهب ستعود، يا من تنام سوف تنهض، يا من تمضي سوف تبعث. شادي بيقرر إن هو يبدأ فيلمه من وجهة نظر مختلفة جدا، لا هي وجهة نظر حرامية ولا هي وجهة نظر علماء آثار، وإنما من وجهة نظر مين؟ من السرقة نفسها. شادي بيعمل لك POV للخبيئة نفسها، بيوريك وجهة نظر ملوك الماضي اللي ماتوا في سلام، ماتوا فاكرين إن هم سوف يبعثوا آمنين في ظروف معينة، ولكن اللي حصل إن مقابرهم انتهكت. وده بيودينا للمشهد اللي بعد كده، لما بنشوف علماء الآثار الأثري ماسبيرو والأثري أحمد كمال بيقروا سطور مكتوبة كأن بيجي لهم أوامر من ملوك الماضي، كأن الملوك بعتن لهم رسالة عشان ينقذوهم، عشان يلحقوهم. إحنا يا جماعة رحلة بعثنا انقطعت،
انقطعت. الامر بيقول اعطني اسمي في البيت الكبير واعد الى الذاكره اسمي يوم ان تحصى السنين. دي عزيزي برديه من كتاب الموتى بيرددها الميت ليه؟ عشان يتذكر اسمه. ليه؟ في المعتقد الفرعون لو تم بعثه وهو ناسي اسمه هيتوه ويهيم للابد في عناء دائم ومستمر، لان ضياع الاسم بيساوي ضياع الشخصيه. من البدايه شادي عبد السلام بيحدد جوهر الفيلم بتاعه. احنا مش قدام حدود سرقه ولا قدام مطارده بوليسيه للصوص سرقوا اثار، لا دي ذاكره ماضي يجب ان تبعث من جديد. بس المشكله ان مفيش فرعون هيقوم من موته. مهمه البحث دي لازم احنا اللي نقوم بيها، لان الملوك دول جزء من ذاكرتنا الجماعيه وجزء من تاريخنا. ضياع اسم الملوك دول وشخصيتهم في الماضي معناه ان جزء من ذاكرتنا وشخصيتنا في الحاضر هتتشوه، وبالتالي المستقبل وارد يضيع. شادي هياخد كمان قرار جريء في الحوار، انه هيخلي كل الشخصيات تتكلم باللغه العربيه الفصحى، وده لانها لغه اشمل، احتمالات خلودها اعلى، اللهجات وارد قدام تتغير. انت لما تتفرج على فيلم في الثلاثينات ولا الاربعينات تحس ان الناس ما بتتكلمش زينا دلوقتي. انا عمري ما قلت ممنون ولا صدقيني ولا جبت حد يحضر لي الحمام، ما اعرفش يعني احضر الحمام، ما نخش على طول. شادي كان متخيل ان طريقه الكلام ممكن تقدم، بس الاكيد ان احنا كلنا هنفهم الفصحى. كان زي ما تقول كده بيحاول يقول لنا ان مشكله الخبيئه او اي اثار مستخبيه عننا عموما هي مشكله كل جيل مصري مهما كان زمنه ومهما كان مكانه. بينتهي المشهد بقرار الافنديه ان هم يروحوا طيبه عشان يدوروا على الخبيئه، عشان نروح لقبيله الحربات، القبيله اللي بيقدمها شادي عبد السلام كمكان اسره عبد الرسول. قبيله عمرها 500 سنه، لا عمرهم سابوا الجبل ولا اختلطوا باهل الوادي ابدا. شادي عبد السلام بيحاول ان هو يبين عزلتهم دي بوضوح على الشاشه. حاله العزله موجوده من البدايه، سماء وصحراء وكدر، براح واسع ما تجيبش اوله من اخره، بس البشر فيه واقفين عاملين زي الاحجار. الهواء بيحرك هدومهم بس هم ما بيتحركوش، كلهم لابسين اسود كانهم اشباح، كانهم ماتوا قبل كده. ملابس والوان لايقه على قبيله عايشه في عزله. كلهم بيحرسوا سر خبيئه موجوده في القبور اللي عندهم. ما بقوش قادرين يبعدوا عن قبيلتهم المهجوره اللي موجوده في قلب الجبل، مش قادرين يروحوا لبراح الدلتا في الشمال، مش قادرين يروحوا مكان فيه حياه اكتر ولا يقابلوا ناس تانية. ده ليه؟ لان وجودهم بقى مرتبط بخبيئه هذه المقبره. باختصار مش عارفين يعيشوا الحاضر لان الماضي مكتفهم. ما تقدرش تلمس اختلاف في شكل واحد والتاني، لان عشان تكون فرد في القبيله دي لازم تخسر فرديتك وشخصيتك، كانك بتتحول لعسكري حراسه لابس اسود. بنشوف النظام في حركه افراد القبيله خارجين من الجبل صف واحد كانهم نمل. النهارده يوم غير عادي خالص في القبيله، النهارده جنازه زعيم القبيله. كل واحد ماشي بيعمل اللي هو بيعمله، بس في واحد قرر ان هو يبص للكاميرا، يبص لنا احنا كانه بيقول لنا انا بطل الحكايه. ده يبقى ونيس ابن الزعيم، الوحيد اللي هنعرف اسمه من رجال قبيله الحربات، وده لانه هيكون الوحيد المختلف عنه، الوحيد اللي له شخصيته وفرديته والاهم براءته. شادي عبد السلام بيكسر الالوان السوداء ولون الصحراء والظلال الكئيبه اللي موجوده في الجنازه، ويظهر فجاه ورود لونها جميل بيرميها ونيس على قبر ابوه وهو بيدمع، لحد ما الشاشه كلها بتتحول للون الورد. الناقد جون تايلور في مجله سايت اند ساوند هينبهر ازاي المشهد قدر يتحول في لحظه من مود لمود، مع اني كمشاهد من حاله لحاله. لكنه هيقول ان جمال الصوره والتحول ده ممكن يقول ان شادي مهندس مناظر ممتاز، ولكن السينما ما هياش معرض فن تشكيلي، مفيش حاجه اسمها فيلم كادراته بس اللي حلوه. في السينما زي ما الصوره لازم يبقى شكلها حلو، لازم يبقى في حاجه تخدم القصه، لازم الصوره تبقى بتحكي عن الحدوته. شادي عبد السلام هنا عايز يبين ارتباط الابن بابوه الميت، العاطفه اللي ما يقدرش يبينها قدام المجتمع بتاعه، ما يقدرش يصرخ ولا يعيط في مجتمع رجالي زي المجتمع اللي هو عايش فيه، فبيكتفي انه يعبر عن مشاعره دي بالورد، فيكون هو الوحيد اللي بيحط الورود دي. كده احنا عرفنا هو مين من غير ما نحتاج حوار، من غير ما نحتاج زعيق. ابو حماد وهو ليه ما خلاهوش يعيط ويصرخ على ابوه، مستخسر في الشخصيه، حتى كابتن الاحزان وحش. يا عزيزي دي ليست جنازه عاديه، ده مش مجرد ابن حزين ان ابوه توفى، دي طقوس انتقال للزعامه. خلينا نشرح لك. في قبيله الحربات في عاده غريبه جدا، موت الزعيم بيكون هو بمثابه اللحظه اللي ولاده فيها بيعرفوا سر القبيله، سر الخبيئه، السر، بيعرفوا ان في هذا اليوم حياتهم مش ملكهم، لا هم هيسخروا حياتهم من هذه اللحظه عشان يبداوا كزعماء جدد لهذه القبيله ينهبوا في هذه المقابر. يا ده عزيزي عليا هركبك السياق. بنشوف هنا ونيس واخوه واقفين قصاد العم اخو الزعيم، باينين كانهم اشباح سوداء على بعد خطوه من التحول الى حراس لسر القبيله. التحول بيتطلب شيء واحد بس، ان هم يسلموا ارادتهم للكبار، او زي ما عمهم هيقول لهم اتبعوني ولا تسالوا، هنا ما انتم الا حبات رمل في جوف هذا الجبل، يعني اوعى تنسى نفسك يالا شويه حصى. بعد ما شفنا جنازه مهيبه كلها تبجيل للميت، بيلاقي ونيس واخوه نفسهم في مقبره، ولكن الميت في المقبره بيتعرض لابشع انتهاك ممكن، لما الاعمام بيفضوا لفائف الكتان بعنف، بيقطعوا لفه الكتان من على موميا موجوده في مقبره، وعشان ياخدوا القلاده او السلسله اللي موجوده على رقبتها بيقطعوا الرقبه بالفاس. ونيس واخوه هيتفاجئوا ان حياه القبيله بتاعتهم وزعيمها فوق الارض غير الحياه تحت الارض خالص، وان اساس الحياه في القبيله انتهاك حرمه الاموات وتدنيس قبورهم. لحظه مزلزله، المخرج هيزود من رعبها لما يعمل القلاده على شكل
شكل عين بتبص لونيس، بتبص للكاميرا كانها عين الفرعون اللي تم انتهاكه، عين بتبص وهي بتشهد على اللصوص. بيجي ونيس وهو مذعور ويروح لقبر ابوه، قبر الزعيم اللي لسه الورد عليه ما تبلش، ويروح يقول لابوه ما هذا السر جعلتني اخشى النظر اليك. ربما يا عزيز تتوقع ان الدنيا اتقلبت في القبيله، العمام بيجروا ورا ونيس واكشن وخناقات مطارده بقى، وريني الخدع والمناظر والساوند افكتس، اقلب لي بقى عربيه خضار، دوس على بتاع جرايد، اخطف موتوسيكل واجري بيه، ما كانش ده قراري، ما كانش ده اختياري، ما كانش قدامي غير هروب اضطراري. ولكن يا عزيزي مش ده اللي حصل في الموميا. المخرج في اللحظه دي هياخد قرار انه ياخدنا في لقطه طويله وهاديه جدا لونيس، نشوفه وهو بينزل ممر ضيق وحاسس انه متحاصر. في دراسه للناقد محمد شفيق بيقول ان شادي هيلعب على الزمن في الموميا بالعكس، والاحداث الشيقه اللي زي رؤيه الموميا وهروب ونيس ومشاهد العنف في الفيلم كله دي المفروض انها تتسمى في السينما بالازمنه القويه. دي احداث المفروض تاخد حقها على الشاشه، ولكن شادي هيعرضها كلها كمشاهد سريعه وعاديه. في الناحيه الثانيه هيروح ياخد وقته وراحته كلها في لحظات بنسميها الزمن الضعيف، ده وقت ما بتظهرش على الشاشه فيه اي مفاجات خالص. فنلاقي ونيس بيتحرك ببطء جوه الممر وبيلمس الجدران كانه متكتف، كانه مخنوق، كانه اتحبس هنا. شادي عكس معادله الزمن دي عشان يقول لك ان الاهم من الاحداث الخارجيه زي موت الزعيم وزول المعبره مثلا هو الحدث الداخلي، الهزه اللي حصلت جوه وجدان ونيس. ده الحدث اللي يستاهل ان انت تشوفه على الشاشه اكتر. في وجدان ونيس صوره الاب اتهزت في عينه بعد ما عرف السر. القبيله بتاعتنا عايشه على تدنيس مقابر الموتى، والكارثه ان ونيس هيفضل متحاصر للابد كزعيم للحياه دي خلفا لابوه. كل اللي بحكيه لك ده هيخلي المخرج العظيم سكورسيزي يوصف فيلم الموميا كانه بيقبض على الزمن وبيشكله بايديه، وبيعمل كل ده بايقاع ساحر ومحكم. هنا يا عزيزي محتاجين نسأل سؤال مهم جدا، هل زعماء القبيلة وكباراتها كانوا بالفعل حاسين ان هم بيدنسوا الموتى؟ كانوا شايفين ان هم كده بينهبوا التراث؟ في الحقيقة ان منطق زعماء القبيلة ومنهم ابو ونيس نفسه كان ابسط من كده. منطق بيلخصه العم وهو بيبص على العين الفرعونية وبيقول كل القبيلة تنتظر عين ميتة بها ذهب يطعم 100 فم. الخبيئة بالنسبة لهم كانت مجرد كنز مدفون، لا اكتر ولا اقل، كنز قادر يحيي قرية فقيرة وسط الجبل ويطعم ابنائها. يعني القبيلة في الفيلم كانت بتعتمد على الخبيئة عشان وجودها نفسه يستمر. حتى فكرة سرقة الآثار اللي بنعتبرها دلوقتي جريمة في الوقت ده لم تكن بهذا الوضوح القانوني. احنا قعدنا تقريبا لحاجة و30 حاجة و40 على ما عرفنا قصة الآثار دي. عزيزي احنا لسه تقريبا فاهمين قيمة الآثار من بتاع 100 سنة. قبل كده كانت ممكن تتباع للصفة في البازارات نهادي بيها بعض. كان ممكن يا عزيزي مع الهابي ميل تلاقي آثار عروسة سنفر كده صغيرة. عشان كده العم هيرفض ان هم يودوا الآثار الأفندية اللي موجودين في القاهرة ويقول أي تجارة لنا معهم. شوف هنا يا عزيزي هو وصف تجارة ما قالش تعامل. يعني مشكلته من البداية ان هو معاه كنز محتاجين نتاجر فيه مع حد يدينا فلوس، والحكومة مش هتدينا فلوس. ده يا عزيزي منطق نقدر كلنا نفهمه. فعلا يا ابو حماد ده منطق اقدر افهمه واتعاطف معاه، وبصراحه ان جت الفرصه عزيزي هنبيع مساقيط على الهوا. استنى معايا حد امين بيجي لي صرف الحاجات دي. شادي عبد السلام هيبين هيمنه هذا المنطق على اهل القبيله لدرجه ان هم متحوطين في كل مكان باثار اجدادهم ومش حاسين وسط الاثار دي غير باهميه بقائهم حتى لو كان على حساب تدمير اثار الاجداد. لو بصيت على التكوين ده هتشوف بيت ارمله الزعيم اللي هي ام ونيس، هتحس ان انت قدام تكوين فرعوني على جدران معبد، كانك شايف الملكه ايزيس وهي عماله تندب جوزها الميت وقاعد حواليها الوزراء والابناء. خليني اقول لك ان شادي رسم مشاهد فيلم كلها رسمها بطريقه كانها جداريه فرعونيه، ده الستوري بورد. بس لو ركزت على الجدران ورا الشخصيات خصوصا في مشهد الام ده هتلاقي بالفعل انه موجود فيه نقوش فرعونيه. في المشهد ده هيرفض اخو ونيس انه يشارك في الخبيئه ويكون جزء من عمليه التجاره في اثار الموتى. وقتها عمه هيقول له يا ابني فوق، دول مش موتى انما دول رماد لناس ما نعرف لهمش لا اباء ولا ابناء. هنا شادي عبد السلام بالصوره دي بيبين لك انه العيله دي مش بس احفاد المصريين القدماء، لا دول عايشين في بيوت جدرانها عليها نقوش من هذه الحضاره. يعني لما اقول جدي توت عنخ امون ما يبقاش مجاز، لو دور ممكن يطلع متجوز سته فعلا. هنا شادي عبد السلام بيقول لك ان هم في قلب التاريخ، عايشين وسط التاريخ بس مش بيعتبروا تاريخهم، عشان كده مدين لنفسهم رخصه ان هم ينتهكوا. شادي مش بس هيعبر بسهوله عن غفله اهل القبيله وعن انهم امتداد للحضاره اللي هم نفسهم بيسرقوها، لا ده كمان هيستخدم حركه الشخصيات. الاستاذ علاء الديب اللي شارك في كتابه السيناريو هيوصف شادي عبد السلام بانه المجنون العظيم، وده لانه فرض ما سماه بالايقاع الفرعوني. لو فتحت فيلم الموميا هتلاقي اهل القبيله بيتحركوا ببطء شديد جدا، من ناحيه بسبب وجودهم في الصعيد والحراره العاليه اللي بتقلل من نشاطهم، بس برضه من الناحيه الثانيه كان في جانب فني. شادي عبد السلام كان مختار ان هو يحركهم ببطء عشان يظهروا كانهم تماثيل او لوحات لفراعنه مرسومه على جداريات، وكأن لعنه سرقتهم لتاريخ اجدادهم، لعنه حولتهم يبقوا زي اجدادهم محبوسين في الجبل، ايقاع حركتهم ايقاع ميت زي ما ذكرى الفراعنه الميتين محبوسه على جدران المعابد. الاخ الكبير هيرفض انه يكمل مسيره ابوه، ولكن رفضه ده هيكون رفض اخلاق، هو بس مش عايز يكون نبال
فيهاش قبور، فيقول احملوا وحدكم هذه الذنوب، ويبص لقلادة العين بحرمانية ويقول أراها عين تلاحقني. نرجع للأخ الصغير البطل بتاعنا ونيس، بنشوفه متحاصر جوه الممر بيتصنت وبيسمع أعماله، والكاميرا عمالة تبعد عنه، كأن عمه مشكلته أكبر بكتير من أعمام طماعين وأخ قرر إن هو ما يعملش ذنب. ونيس كان حاسس إن الموميا اللي شافها زيها زي جثمان أبوه، كأنها جزء من أجداده. بعد رفض الأخ الأكبر أعمامه هيقولوا له تلك كانت حياة أبيك وأبيه من قبل، ولو كان حيا لشاء أن تحرم من حياتك. دي جملة أشبه بحكم الإعدام، حكم بنشوفه بالصورة، بنشوف تكوين فرعوني لما يقف الأخ الكبير لوحده والأعمام بيبصوا الناحية التانية، كأن مصيره اتحسم واتحدد خلاص. خصوصا لما الأعمام يخرجوا ونتفاجئ إن دي ما كانتش جلسة خاصة، القعدة دي كانت سرية. باقي رجالة قبيلة كانوا قاعدين بره، كانوا موجودين طول الوقت مستنيين بره، كأنهم في غرفة مداولة مستنيين قرار الأخ الأكبر. وبخروجهم واحد ورا التاني بيهمس العم لآخر واحد فيهم ويوشوشه ويأمره بقتل الأخ. شادي بيورينا أكتر تشابه حياة أهل القبيلة اللاواعي مع أجدادهم الفراعنة، وده بيبان لما الأم بتقول لابنها الكبير اللي رفض إنه يكمل تجارة أبوه رأيها في اللي بيعمله وتعاقبه عقاب أسوأ من موت، ملعون لأنك أقلقت من ارتاح. هنا تقصد الأب تقول له اغرب عن وجهي أيها التعس، إني لا أعرف اسما لك. لاحظ يا عزيزي هنا اللعنة، لعنة الأم لابنها، إني لا أعرف اسما لك، لعنته إن يكون بلا اسم، هايم في الدنيا بلا هوية، لأنه خالف وصية أبوه اللي ارتاح. لو أنت مركز في الحلقة هتعرف إن دي نفس لعنة الملوك اللي مبعوثين في بداية الفيلم، لما ما يقولوش تعويذة البعث وينسوا اسمهم. بعدها الأم بتختفي في ضلمة الجدار، بتبلعها نقوش الفراعنة، نقوش الماضي، وده لأنها جزء منه وامتداد ليه. الابن الأكبر هيقرر إن هو هيهرب ويقول لونيس أخوه أمنا عايشة في الماضي، تعال اهرب معايا لمستقبل بره القبيلة دي. ولكن ونيس مش هيقدر يهرب لأن مشكلته أصعب من إنه يبص لمستقبله. ونيس لازم يعرف ماضيه الأول، مش ماضي المكان اللي اتولد فيه، مش ماضي القبيلة بس، وإنما ماضي أجداده كلهم لحد الموميا اللي هو شافها. وده يا عزيزي اللي هيعبر عنه شادي عبد السلام بمشاهد عبقرية بدون أي كلام، مشاهد هيقعد فيها ونيس في حضرة تماثيل المعابد، نفس ظهوره وحزنه في حضرة قبر أبوه، كأنه بيطلب من أجداده يتكلموا معاه ويحكوا عن خطيئة أبوه اللي عملها في حقهم. وفي الكادر بيبان كأنه جزء منهم، امتداد فعلا ليهم، هما بس مجرد شخصيات من الماضي فمتجسدة في تماثيل ما بتتحركش، إنما هو شخص حي في الحاضر لازم يتحرك. شايف عزيزي هنا الدقة والتفاصيل؟ لو ركزت هتلاحظ ان شادي كان بيعتمد دايما على الصوره اكتر من الكلام. ايقاع الفيلم بطيء، عامل زي ما يكون لوحه فرعونيه. هيوصفه شادي بانه منوم مغناطيسيا، مش عشان تنام ولكن عشان تركز اكتر في الصوره، وفي الصوره هتلاقي كل حاجه. الوسيط الوحيد اللي بيعتمد على الفكره دي هو الشعر، ابياته فيها كلام قليل جدا بس مليان صور لازم تتخيلها. شادي كتب الموميا في البدايه كقصيده شعر من 40 بيت، لكنه لما حولها لسيناريو فضل مخلص ان هو بيكتب بالصوره، الصوره تبقى الشعر، الصوره تبقى البلاغه، كلمات قليله وصوره بتقول كل حاجه. في واحد من اجمل مشاهد الفيلم بنشوف الاخ الكبير وهو بيستعد عشان يخرج بره حدود القبيله، لوحه شعريه فيها شخص بيطلع على تله مش باين منها غير شراع كانها مركب بتعوم في السماء، وهو هربان من التفتيش في مقابر تحت الارض وعايز يطلع للنور. الوان زاهيه حيث الميه والخضره، والاخ بيودع بعينيه رجال القبيله الملثمين اللي بيظهروا دايما كانهم ملائكه موت. وفي اخر لحظه قبل خروجه لجنه العالم الخارجي بنشوف الاخ الكبير بيتقتل عشان ما يخرجش بالسر بره. لوحه بصريه بتبين وتبرز لعنه القبيله، ناس عايشه لقرون في حضن جبل فقير، مربوطين في مقبره، بيحرسوا سجن محدش يقدر يخرج منه للعالم، في مكان غريب بيقوموا فيه بدور السجان والمسجون في نفس الوقت. ومهما العالم كان باين اوسع واجمل وحريته كانها خروج للجنه، يفضل الخروج ده خطيئه ثمنها الموت. بس في نفس لحظه موت الاخ بنسمع سرينه السفينه البخاريه، لحظه بيقول فيها شادي عبد السلام لو كان ممنوع على اي حد ان هو يخرج بالسر ده للعالم الخارجي، فالعالم الخارجي بنفسه جاي. وهنا بيوصل الافنديه بقياده الاثري احمد كمال، وبيستقبل هؤلاء الاثريين رجاله القبيله بنفس طريقتهم، اشباح سودة ثابته في الارض ما بتتكلمش. فاول لقاء بين ونيس واحمد كمال بنشوف ونيس ابن القبيله وهو لابس اللبس الغامق لون لعنه القبيله وسرها. كل اللي بعد كده هيجي من بره القريه هيبقى لابس ابيض، علماء ضباط عمال كله لابس ابيض لون النور لون كشف السر. الاثري احمد كمال هيوصف ونيس اول ما يشوفه وصف بيلخص عقدته كامله، وبيقول عنه نظراته غريبه كانها لتمثال عادت اليه الحياه، كان ونيس بيشبه القناع الفرعوني اللي بدا به الفيلم، شخص من الحاضر صحي بعد غيبوبه طويله، فاضل بس انه ينطق اسم اجداده وينقلهم من الخبيئه للنور عشان يبعت تاريخهم ويرجعوا من جديد. كل رجاله القبيله عاشوا واتولدوا بين المعابد والتماثيل، بس ما حدش فكر لحظه ان دول اجدادهم. لازم عين غريبه تصحيهم من احساسهم بالتعود ده، حد يقول لهم ان وجودهم وسط اثار دي حاجه مش عاديه. وهنا بتظهر شخصيه الغريب، عامل من الوادي عمره ما شاف معابد وتماثيل بالحجم ده. بنشوف في عينيه حيره ولمعه بتبهر ونيس اللي بيقول له ان عاش طول عمره وسط التماثيل بس عمره ما فكر يسال عن اصلها ولا عن علاقته بيها. في مشهد بنشوف احمد كمال وهو بيشرح لظابط معاه اطلال المعابد واسامي الملوك، هنا الاثري غريب عن طيبه ولكنه بسبب علمه قادر
يعرف كل حاجه حواليه. نقارن ده بقى بمشهد تاني بنشوف فيه ونيس ابن طيبه من منظور ضئيل جدا، بنشوفه قدام جدران عملاقه ضآلة بتمثل جهله ولكنها برضه بتمثل فضوله الواسع اللي ما بقاش قادر يوقف اتساعه، عايز يعرف هو مين وتاريخه ده ايه. المخرج يا عزيزي جايب لك 3 شخصيات، ونيس ابن القبيله والغريب اللي عمره ما شاف معابد كبيره وعملاقه، واحمد كمال موظف العاصمه وعالم الاثار. 3 مصريين، ال3 تاريخهم واحد، بس كل واحد موقفه من هذا التاريخ مختلف تماما عن التاني، اختلاف علمهم ومعرفتهم وحاضرهم. شادي بيعبر عن كل ده بالمكياج. كل المصريين اللي في الفيلم عندهم بشره سمراء بلون داكن بدرجه موحده، لون مكياج نادر اسمه ذا ايجيبشن، عملته شركه مستحضرات اسمها ماكس فاكتور في الخمسينات. ماكس فاكتور عملته مخصوص للمخرج الامريكي سيسيل ديمل، مخرج فيلم الوصايا العشر، وده لانه كان محتاج يغير لون بشره الممثلين اللي معاه لبشره مصريه. والله يا ابو حميد مهما عملوا عمرهم ما يظبطوا الدرجه الربانه زي بتاعتنا لو انت كده كنا بنت عسل بنسى يا ابو حميد. بالرغم من ان ممثلين الموميا ممثلين مصريين، بس شادي كان حابب يوحد شكلهم بلون بشره واحد عشان ياكد لك ان احنا كلنا احفاد هذه الحضاره بلون بشرتنا وملامحنا. كان عايز يقول لنا ان الاختلافات بيننا بسبب العلم والمعرفه. بصراحه يا ابو حميد انا حاسس ان ونيس عنده نوازع تمرد زي اخوه يعني. فليه الاحمام سايبين ونيس وما قتلوهوش زي اخوه؟ بالنسبه لهم ونيس كان لسه صغير وعضو اخضر، سيبوه يعيط ويهين في الجبل شويه وبعد كده هيرجع، او على حد تعبيرهم البليغ اتركوا المكاء يخلعه من طفولته، يعني سيبوا الحزن ينشفه ويقسي قلبه ويكبره. ولكن ونيس هيبدا يعاند عمليه النهب دي باصرار ويرفض محاولات الاغراء اللي جات له من ولاد عمه. كده احنا جيل جديد يا هنمسك قبيله ولا تبقى انت الزعيم واحنا نمسك حواليك الاعمام دول كلها 2-3 وهيختفوا. انا سامع ان في خبيئه جديده والله هتشتغل وهترزق. ولكن ونيس بيرفض كلامه، كمان بيرفض اغراءات البيع من مراد صبي ايوب، التاجر اللي كان بياخد الاثار من الاعمام اللي كان بياخدها ويبيعها للاجانب. ده ما يعادل اللي هو اغى ايات في الحادثه الحقيقيه. فاكر الراجل ابو حقيبه الدبلوماسيه. ولكن بما اننا هنا بنتكلم على مخرج شاعر والصوره بالنسبه له اهم من الحوار، بنشوف ونيس وهو بيدخل مرحله الرجوله لما بيشوف زينه البنت اللي جابها مراد عشان تخدم الافنديه خلال فتره وجودهم. زينه مش هتظهر في الفيلم غير دقايق، مشاهد صامته وهي بتعمل ايه؟ بتبص لونيس كانها قصه حب ما كملتش، مفيش شاهد على انها حصلت غير النظرات دي. شادي بيعبر عن الحب ده لما بنشوف ملابس زينه، بنلاقي نفس اللون بتاع الورود اللي كان ونيس بيرميها على قبر ابوه في الفيلم، اللون الارجواني، اللون اللي بيظهر كل ما عاطفه ونيس تتحرك، كل ما تكون عاطفته قويه سواء حزن او حب بيظهر لنا هذا اللون. في دراسته عن الازياء الشعبيه المصريه بيقول سعد الخادم ان الفستان الاسود بتاع البدويات ضيق من الكتاف وواسع من الاكمام، فلما بيرفعوا دراعاتهم بيبقى كانهم طيور بترفرف باجنحتها. تقليد بيرجع لايزيس اللي بنشوفها على جدران المعابد وهي بتبسط ايديها كانها اجنحه. كأن زينه رمز لكل مشاعر ونيس، رمز للحريه اللي هو بيتمناها، رمز لاجداده زي ايزيس، وحتى كمان رمز لتراثه الحاضر. شادي هيستوحي كمان حركه ولبس زينه من تمثال تراثي عظيم رياح الخمسين لمحمود مختار. ظهور شخصيه زينه بياكد لنا ان ونيس وجدانه اتغير سواء بالحب او حتى بالحنين لاجداده او بالكره للسجن اللي قبيلته عاملاه. وكل العواطف دي يا عزيزي هي اللي ممكن تنقذ ونيس من انه يكون زيهم. وبالفعل ونيس بيقف قدام التاجر ايوب وبيرفض ان هو يبيع له الاثار، بيرفض بالرغم من الضرب والتهديد. المفارقه ان زي ما زين كان حضورها العابر منقذ لونيس، فحضور نادية لطفي العابر في فيلم الموميا هينقذ المشروع كله. وده لان جهات الانتاج كانت عارفه كويس ان ما حدش هيشوف الفيلم البطيء ويستنى الرمزيه ويقرا الشعر اللي موجود في الصوره، حوار بالفصحى والابطال مش معروفين. فالفيلم كان صعب ان هو ينجح بلغه السوق تجاريا. في العيد تامر حسني نازل والسبكي عامل تشكيله وبعدين الموميا، فالفيلم كان صعب جدا ان هو ينجح تجاريا. وقتها نادية لطفي ايمانا منها بصديقها شادي واقتناعها برساله الفيلم والحدوته اللي عايز يقولها هتقبل كنجمه كبيره انها تاخد دور مدته دقايق، دور صامت عشان تتحط على الافيش والفيلم يتباع باسمها. وقتها عزيزي نادية لطفي سوبر ستار، ورغم هجوم النقاد ازاي نجمه كبيره زي نادية لطفي اللي عملت الخطايا اللي عملت النضاره السوداء تطلع في دور زي ده، بس خليني اقول لك ان نادية لطفي هتعتبر هذا الفيلم اهم دور في مسيرتها، فعشان كده انقذته. بالمناسبه عزيزي انا عندي صوره في هذه الغرفه لنادية لطفي الاول تايم كراش بتاعتي. في النهايه عزيزي ونيس بيزور قبر ابوه، بنشوف الورود من بعيد ولكنها كانت دبلت خلاص. حب ونيس لابوه وعلاقته كلها بيه اتغيرت، وعشان يكمل حياته في سلام لازم يبقى شخص مختلف عن ابوه وعن القبيله كلها، ما ينفعش يهرب، لازم يواجه حتى لو كانت مواجهته دي هتدمر قبيلته وسرها كله. ونيس هيعمل حركه غريبه، ونيس هيروح يبلغ احمد كمال بسر الخبيئه، هيروح للاسري ويحكي له الاسرار، وهيبدا الافنديه يطلعوا التوابيت وكل تابوت يخرج ينطقوا اسمه، وبنطق اسمه نسمع اخيرا صلاه
لحظات البعث. ها هي عظامك تتجمع وقلبك يعود إليه، ها أنت في صورتك الجميلة تحيا وتبعث. شادي هيقدم لنا واحد من أعظم نهايات وفينالات السينما، موكب خروج المومياوات، اللي حب يجسده على إنه مشهد بعث لملوك الحضارة المصرية. هيختار يصور في لحظة شبه اللحظات اللي بنشوفها قبل الشروق أو بعد الغروب على طول، لحظة شاعرية بيختلط فيها النور بالضلمة، بيفضل فيها بقايا ضوء بسيط للشمس من غير سخونة الشمس، من غير حمار، من غير احمرار. المشكلة إن الضوء ده بيظهر 20 دقيقة بس بعد الغروب. عشان كده يا عزيزي هيصور هذا المشهد 28 شوت في 28 يوم، كل يوم بيقف بالكاميرا يلقط دقايق عشان نشوف يا عزيزي نهاية فيلم الموميا. مشهد ساحر بيختلط فيه الماضي بالحاضر، كأننا بنشوف بعث للملوك الأموات وكمان بعث للناس اللي لسه عايشة. التوبيت المرة دي شايلينها ناس لابسة أبيض، مش أشباح سودة زي اللي كانوا في أول الفيلم. أهل القبيلة هيقفوا بلبسهم الأسود ويتابعوا بمرارة خروج الكنز بتاعهم للنور، يشوفوا سر قبيلتهم وهو بيتكشف وأساس حياتهم وعمودها الفقري وهو بينهار. ونيس هيدي ظهره لقبيلته اللي عمرها ما هتسامحه وهيمشي، حتى عقاب الموت ما عادش ينفع دلوقتي، ما بقالوش لازمه لان السر خلاص اتكشف. ولبسه هنا متقطع، لا منه لابس اسود زي القبيله ولا منه لابس زي الافنديه، لبس شخص براءته انتهت للابد، ودفع ثمن غالي عشان يحيي نفسه ويحتفظ بذاكرته من جديد. وزي ما الفيلم بدا بوعد مكتوب هينتهي بفعل امر، انهض. وكأن القصه مش قصه ونيس وانما قصه كل مصري بيشوف الفيلم. كل مصري عنده مهمه انه يبقى زي الملوك دول، زي ما الملوك دول قاموا من موتهم، دور المصري انه ينهض ويتعرف على ذاكره ماضيه، يحميها عشان يقدر يفهم مستقبله. الفكره اللي هيلخصها شادي عبد السلام ويقول قضيتي هي التاريخ المفقود. هؤلاء الناس الذين تراهم في الشارع لهم تاريخ، ساهموا يوما في تشكيل الحياه واغنوا الانسانيه. كيف نعيدهم للدور نفسه ونستعيد مساهمتهم القويه في الحياه؟ لابد اولا ان يعرفوا من هم وماذا كانوا وماذا قدموا. لابد ان نوصل بين انسان اليوم وانسان الامس لنقدم انسان الغد. هذه قضيتي. جايز تسال ليه الفيلم محتاج اسلوب مختلف قوي كده، ايقاع بطيء وحوار بخيل وصوره فياضه ولا المعلقات؟ فيلم صعب تعتبره واقعي وبرضه صعب تعتبره خيالي. الناقد سمير فريد هيوصفه بانه فيلم ما بعد واقعي، بوست رياليست، بيبدا من الواقع ويطير بيك لخيال ابعد. شادي كان عايز فيلم مصري، فيلم ما يستمدش اسلوبه من سينما اوروبيه او امريكيه، وانما بيستمد اسلوبه من فكرته. كاننا بنشوف ناس اسيره لوحه فرعونيه بتتحرك بايقاعها وبطريقتها، بس هم مش حاسين ان هم جزء منها. فكره صعب انها تتنفذ بواقعيه وصعب برضه انها تتنفذ كخيال كامل، وده اكتر شيء ابهر العالم في الموميا. هتوصفه احد المجلات الفرنسيه بانه فيلم ساحر لا يدين مخرجه في اسلوبه لاي مخرج اخر. الراجل ده جايب حاجه جديده. الناقد الفرنسي كلود كلوني هيقول ان الموميا فيلم عالمي بس مصري جدا، لان مصر ساكنه في كل تفاصيل. وعلى حسب كلام الناقد محمود عبد الشكور فاستقبال الجمهور المصري للفيلم هيكون متردد لانه اسلوبه جديد عليهم. وبالرغم من كده فشادي عبد السلام هيشوف هذا الاستقبال كامتداد لفيلمه اصلا. هياخد مسجل وينزل يسال الناس حسوا بايه لما شافوه. ما كانش بيتضايق لما حد من المشاهدين يتريق على الفيلم ويقول ان الفيلم بطوله 3 مساقيط وبرديه. طب ما يا عم تصور لي في احترام وتماثيل. شادي عبد السلام ما كانش متضايق خالص من ده، كان شايف ان صدمه البعض في الفيلم شبه صدمه ونيس وهو بيحاول يوصل لتراثه. بس اكبر انتقاد هيتوجه للموميا هو انه بيمجد وبيركز على الحضاره الفرعونيه بالذات. شادي هيوصف التاريخ بانه حديقه واسعه، حديقه باتساع 7000 سنه، بالتالي احنا مش محتاجين نحشر نفسنا في ركن بسيط فيها، لكن ربما اختار الحضاره دي يا عزيزي لانها اكتر لحظه تاريخيه احنا منقطعين عنها، دي اكتر حاجه في مسافه بيننا وبينها. شادي هيقول ان الموميا تجسيد ليوم واحد في سنه 1881 قبل سنه واحده من الاحتلال الانجليزي لمصر، الاستعمار والنفوذ الاجنبي. قصته الحقيقيه مع الاصاله المصريه بتجسد مخاوف فيلم الموميا، قصه بتتعمد تخلق حاجز بين ذاكره المصري وبين حضارته القديمه. الاستعمار يسوحك ويبعدك عن الحضاره، ياخد بقى هو نص الاثار والمسلات ويعرضها عنده، تذكره ب 40 يورو. على حسب دراسه اتعملت سنه 2018 باسم احمد عبد الرسول وخبيئه الدير البحري هتحصل عداوه تاريخيه واحتقار اوروبي من بدايه علم المصريات لآل عبد الرسول. طب هو يا ابو حماد ما عاد يحتقروهم، دول حفنه من تجار الاثار. مشكله ان اهم تجار اثار في القرن 19 مش عائله عبد الرسول خالص، اكبر تجار اثار هم الاوروبيين. اقول لك الكبيره، هم الاوروبيين المسؤولين عن الاثار، دول كانوا اكبر تجار اثار في القرن 19. فيلمنا بدا بماسبيرو وهو بيعرض برديه وصوره خدها من سلفه اوجست ماريات مدير مصلحه الاثار. وصحيح ان ماسبيرو بالفعل استرجع الخبيئه، لكنه في الواقع ما سمحش للمصريين بالتنقيب القانوني الا في حالات نادره جدا. مصري عايز تدور على اثار في بلدك؟ لا مش هينفع. وده كان على عكس البعثات الاوروبيه، وبرر ده بشكل عنصري جدا ان المصريين ملهوفين على الكنوز وما عندهمش روح علميه، انما احنا ملهوفين على الكنوز بس عندنا روح علميه. وكان بيعتبر ان اثار زي بورتريهات الفيوم اللي موجوده دلوقتي بره مصر هتكون محفوظه في لندن اللي هي امان اكتر عن مصر. تراخي ماسبيرو في الدفاع عن الاثار وبقائها جوه حدود مصر هيكون السبب في سرقات شهيره جدا. بعدين المشاهد احنا هنتعلم علينا في تمثال نفرتيتي. كمان ماسبيرو
ماسبيرو هيشجع بنفسه جامعين الاثار ان هم يشتروها. سرقه نفرتيتي كان يقال انها بسبب ماسبيرو. كمان ماسبيرو كان بيشجع تجار الاثار ان هم يشتروها من مصلحه الاثار نفسها. تعالى للجهه الحكوميه ونديك الريسيت. بينما مدير المصلحه اللي قبله كان من اهم سارقي الاثار. الراجل ده مش بس كان بيسرق اثار، لا ده كان بيشغل المصريين في حفر المقابر. طب وايه المشكله يا ابو حماد؟ ايدا عامله مش احسن ما يبقى عطليه؟ لا يا عزيزي، ما هو كان بيخليهم ينقبوا على الاثار بالسخره، يعني بتسلم تراثك وصحتك في مشوار واحد. في كتابها مستقبل علم المصريات بتقول مونيكا حنا ان علم المصريات الإيجيبتولوجي من وقت نشأته على ايد الاوروبيين بعد اكتشاف حجر رشيد هيستهدف حاجتين: رقم 1 تهريب اكبر كم من الاثار للخارج، رقم 2 ازاله ومحو اي دور مصري في هذا العلم بشكل ممنهج سيستماتيك. وده هتلاقيه بسهوله في واجهه المتحف المصري، الواجهه اللي صممها مارسيل دورجرون سنه 1901 وحط فيها الاباء المؤسسين لعلم المصريات من غير ما يحط فيها ولا مصري. جيمس بريستد صاحب مؤلف فجر الضمير الشهير اعتبر ان علم المصريات هيتضرر لو اتسمح للمصريين ان هم يدرسوه. الراجل ده كمان هياخد مواقف عدائيه ضد الطلبه المصريين بتظهر في عباره عنصريه كتبها في رساله لزوجته: حفظ الله مصر من المصريين. والاستعمار راح الفكره دي، زي ما اللورد كرومر كان بيوصف المصريين انهم ليسوا متحضرين كفايه للحفاظ على اثارهم. البطل احمد كمال في فيلم الموميا مش شخصيه خياليه، وانما هو اول عالم مصريات مصري وخريج مدرسه اللسان المصري اللي اوجست مارييتا هيؤمر ان خريجيها من المصريين ما يدرسوش في متحف بولاق عشان ما يتعلموش لغه اجدادهم، عشان ما يعرفوش ماضيهم. احمد كمال هيبعت رساله سنه 1894 لرئيس الوزراء يشتكيه من تعمد استبعاده من الترقيه في مصلحه الاثار. انا مصري بتشال لصالح الاجانب. وفي اخر حياته هيطلب من المصلحه انه يضم مصريين اكتر للخدمه، ولكن رئيس المصلحه هيرد عليه ويقول له ان المصريين مش مهتمين باثار بلدهم، عشان احمد كمال يرد عليه ويقول له خلال 65 سنه من اداره الفرنسيين للمصلحه ايه الفرص اللي قدمتوها لينا؟ على حسب كلام مونيكا حنا مؤسسي علم المصريات الاجانب، مع ضعف قوانين حمايه الاثار في مصر اللي سمحت لسنين طويله بنظام القسمه، النظام ده كان بيطبق على الاثار المكتشفه بين المكتشف وبين الحكومه. دي كانت من مسببات ان كتير من اثارنا تخرج بره، وهي برضه السبب في ان علم المصريات لحد دلوقتي لم يتحرر من هذه النظره للمصري، باعتبار المصري النهارده دخيل على تاريخه وليس جزء منه. ربما شخصيات الموميا الحقيقيه قصتهم اخطر بكتير من قصه الفيلم اللي كان اشراره كبارات القبيله، ولكن شادي نفسه كان بيقول ان هدفه ما كانش ان المتلقي ينفعل ويكره القبيله، لانها مش حكايه سرقه، مش حكايه عسكر وحراميه، وانما هي حكايه تاريخ كامل وذاكره ماضي لو الانسان ما عرفش يحرسها هيخسر مستقبله. في الواقع اي حد شاف الفيلم وفهم القصه الحقيقيه وقاس كده الخطر اللي جاي لنا من الخواجه والخطر اللي جاي لنا من اهل البلد، سهل ان انت تلاقي ان الشرير الاجنبي اخطر بكتير من عيله عبد الرسول. مشكله شادي ان عيله عبد الرسول مصريين ودول مسؤوليتهم اكبر لان ده تراثهم. الموميا حكايه بعث لتاريخ ومعرفه ما ينفعش يقوم بيها الا المصري هو المسؤول الوحيد وليس اي حد تاني. المخرج يسري نصر الله هيوصف شادي عبد السلام الراجل اللي ما قدمش في مسيرته غير فيلم روائي واحد بس، هيقول عنه انه بيجر ذان لايف. شادي ما عملش فيلم انما عمل تحفه خالده، او على حد تعبير شادي عبد السلام: لا اعامل السينما سوى كوثيقه تاريخيه للاجيال القادمه. وسنه 2009 وورلد سينما فاونديشن ومؤسسها سكورسيزي هيرمموا النسخه الاصليه من فيلم الموميا عشان بعد 4 سنين تتعرض في كل مكان في العالم. وسنه 2021 هيطور الاي اي جودتها ل 4K، وكأن الفيلم اللي كان همه الذاكره والبعث اتحول نفسه لوثيقه تم تذكرها وفي محاوله لبعثها من جديد. وثيقه مش بس مصريه وانما وثيقه لتاريخ السينما في العالم كله، وثيقه بعنوان المومياء. بس كده يا عزيزي، خيرا وليس خيرا. ما تنساش تشوف الحلقات اللي فاتت، تشوف الحلقات الجايه، تنزل تبص على المصادر اللي احنا على اليوتيوب، تشترك في القناه. وانا من موقع هذا حابب ان انا اطالب من المخرج الكبير مارتن سكورسيزي ترميم الافلام الاتيه: الشياطين في اجازه، الشياطين في البحر، الشياطين في نويبع، كل انواع الشياطين. عايز اشوف الافلام دي كلها ترجع تاني، كل انواع الشياطين اشوفها بتترمم. لو عرف ياخد حاجه وتفاحه معاها يا ريت.